7 وجبات لا يجب عليك تجربتها على الإطلاق. من المعروف أن الطعام يعتبر واحدة من الأشياء التي يفضلها الكثير من الناس، ويحاولون البحث عن وجبات جديدة حتى يكونوا قادرين على الحصول على تجارب جديدة وطعام مميز. ونحن هنا اليوم في هذا الفيديو سوف نعرض عليكم بعضا من هذه الوجبات المختلفة، ولكن لا يجب عليك تجربتها على الإطلاق. قبل البدء لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ليصلك كل ما هو جديد من فيديوهاتنا. هل أنت مستعد؟ في المرتبة السابعة، فاكهة النجمة. يوجد هذا النوع من النباتات في الهند وفي أندونيسيا وفي أمريكا اللاتينية، وهي تعتبر واحدة من النباتات المميزة بسبب هذا الشكل الذي يجعلها تشبه النجمة، كما أنها لديها طعم حلو وتحتوي على الكثير من الفيتامينات مثل فيتامين A وفيتامين C والبوتاسيوم والفوسفور. ولكن بالرغم من كل هذه الفوائد والطعم الحلو والشكل المميز، إلا أن تناول هذه النباتات بكثرة من الممكن أن يسبب لك الكثير من المشاكل في الكلى، وربما ينتهي الأمر بالوفاة في النهاية. كما أن الكثير من الناس يشتكون من آلام في المعدة بعد تناول هذه الفواكه، والبعض الآخر يقضي وقتا طويلا للغاية داخل الحمام، ما يؤكد على خطورة هذه الفاكهة. في المرتبة السادسة، هاكارل. هو طبق من أيسلندا يتكون من سمكة قرش جرينلاند أو سمك قرش آخر تمت معالجته بعملية تخمير معينة، وتم تعليقه حتى يجف لمدة 4 إلى 5 أشهر. له رائحة قوية غنية بالأمونيا وطعم مريب، ويقال إن حجم القطعة في هذا الطبق تصل إلى 12 سنتيمترا بالكامل. وقد أكد الكثير من السياح والزوار على أن تناول هذا النوع من الوجبات يؤدي إلى الإصابة بالكثير من المشاكل في المعدة، بالإضافة إلى رائحته المقززة، بالإضافة إلى أنه يعتبر من الوجبات السامة والخطيرة بسبب عملية التخمير التي تحدث له، حيث يتم إضافة الكثير من الأشياء التي تضر بهذا المنتج عندما يتم استهلاكه من قبل البشر. بالإضافة إلى أن عملية ترك الطعام كما هو واضح في هذه الصور في هذا المكان لفترات كبيرة، سواء في فصل الصيف أو في فصل الشتاء، يؤدي إلى تراكم كمية كبيرة من البكتيريا والجراثيم، ما يعني أنه واحد من الأطعمة الضارة والخطيرة، وهذا يعتبر عاملا أساسيا في تكوين هذه الرائحة المقززة. في المرتبة الخامسة، إيكيزينكوروج. هو عبارة عن قنديل البحر ضخم الحجم ويعيش في مياه اليابان، ويقال إن طوله من الممكن أن يصل إلى 3 أمتار ونصف المتر بالكامل، ووزنه إلى 220 كيلوغراما. ويقال إنه يحتوي على كمية كبيرة من السم التي تسبب الكثير من المشاكل القلبية. بالرغم من ذلك إلا أنه في اليابان يتم تقديمه كواحد من الوجبات المشهورة، ويتم تحضير هذه الوجبة في فترة تتراوح ما بين 19 إلى 37 يوما. ولكن يقال إنه يتم إضافة الكثير من الملح والأطعمة المختلفة إلى هذا المنتج حتى يتم تصنيفه على أنه واحد من أفضل الوجبات التي يتم تناولها في اليابان. في المرتبة الرابعة، الهاجيز. هي إحدى الأطباق الوطنية في اسكتلندا. الهاجيز هو عبارة عن سجق محشو بأعضاء الخروف كالقلب، الكبد والرئتين المفرومة والمخلوطة بدهون الخروف مع الملح والمرق. تقليديا يتم استخدام معدة الحيوان للحشو، ومن ثم تترك الهاجيز للاستواء على نار خفيفة لمدة 3 ساعات. في عام 1971 أعلنت الولايات المتحدة الأمريكية أن هذه الوجبة تعتبر واحدة من الوجبات الممنوع تناولها، وذلك بسبب خطورتها،
كما يقال إنها تؤثر على أعصاب الكثير من المستهلكين وتسبب لهم الكثير من المشاكل النفسية التي من الممكن أن تجعل الشخص في النهاية يقوم بعمل الكثير من الأشياء التي لا يستطيع تفسير سبب حدوثها. في المرتبة الثالثة كاسو مارزو أو كاسو فرايزغو كما يسمى في سردينيا، أو حرفيا الجبن الفاسد كما يسميه الإيطاليون. هو جبن إيطالي تقليدي من سردينيا مستخرج من حليب الغنم، يتميز باحتوائه على يرقات حشرات حية. يصنع كاسو مارزو في الأصل من جبنة البيكورينو الإيطالية، ومنذ عام 2009 تم الإعلان عن أن هذا النوع من الجبن يعتبر من أخطر أنواع الجبن حول العالم، كما أنه يضر بحياة الكثير من المستهلكين، حيث أنه يحتوي على كمية كبيرة من الحشرات كما هو واضح في هذا المقطع، بالإضافة إلى أنه يحتوي على طعم ورائحة قوية للغاية تؤثر في نفس كل شخص يحاول تناول هذا النوع من الجبن. وتم منع تناول هذا النوع في الاتحاد الأوروبي، حيث أنه يسبب الكثير من المشاكل في المعدة والعديد من الآلام التي لا يفضل أي شخص تجربتها على الإطلاق. في المرتبة الثانية محار الدم. يقال إن هذا النوع من المحار يحتوي على كمية كبيرة جدا من الدم، وهذا الشيء يقزز الكثير من المستهلكين، ويقال إنه بحجم 11 سنتيمترا، وبالرغم من ذلك يعتبر واحدا من الوجبات المشهورة والتي يفضلها الكثير من الناس في الصين. يحتوي على كمية كبيرة من الهيموغلوبين، وهذا ما يسبب تواجد اللون الأحمر بكمية كثيفة في المحار، ولكنه يحتوي على كمية كبيرة من البكتيريا الخطيرة التي تسبب الإصابة بالكثير من الأمراض، حتى أن هذا المحار يعيش في أماكن لا تحتوي على كمية كبيرة من الأكسجين، وهذا ما يؤكد على أنه يضم مجموعة كبيرة من البكتيريا الضارة والخطيرة، وهذا يسبب في النهاية الإصابة بالكثير من آلام المعدة والقيء والإسهال والأرق. في المرتبة الأولى مخ القرد. يقال إن هذه الوجبة تعتبر واحدة من الوجبات المشهورة منذ القرن 17 في الصين، ولكن تناول هذا النوع من الوجبات قادر على أن يسبب الكثير من المشاكل للبشر ويؤثر على الخلايا العصبية الخاصة بهم، والإسراف في تناول هذه الوجبات يؤدي إلى الإصابة بالكثير من المشاكل العقلية التي من الممكن أن تؤدي في النهاية إلى وفاة هذا الشخص. ما هي أغرب وجبة تعرفت عليها اليوم في هذا الفيديو؟ أخبرني في التعليقات، ولا تنسى الاشتراك في القناة. إلى اللقاء.